أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني
أسألك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صدق الله العظيم.